السلام عليكم. Are you here? سلام. عليكم السلام. نبداو c'est bon؟ شغل صاي اليوم عرفت نخرج ال conversation، غادي نولي نشوف les messages اخيرا. صاي نبدا OK باش ما نلاخوش مع العصر. OK غادي يكون cours خفيف ان شاء الله وسهل تفهموا غاية. So let's start. امين درتك انت l'animateur صح؟ امين صح. ايا OK. So, le cours d'aujourd'hui sera sur l'insuffisance cardiaque. Le plan تاع le cours غادي الاولى نديرو une petite introduction، ومن بعد نديرو l'insuffisance cardiaque. Le cours تاعنا غادي يكون فيها définition، classification، يعني غادي نهضروا على ال gauche وعلى ال droite، غادي نديرو les signes en commun بيناتهم و la compensation كيفاش تصرا، ونعرفوا بلي la compensation هنا le corps تاعنا كي يبغي يعاون غادي يشكلها، ونزيدو في التالية غادي نديرو traitement. Traitement غادي نخرجوه روحنا، بصح غادي نديرو حاجة superficielle، بصح غادي نخرجوه روحنا، يعني حنا نعرفو نخرجو الدواء تاعنا باش نعطوه. وفي التالية غادي نديرو a game، let's play. So على بالي بلي كاع راكم باغي تلعبوا، يعني ماذا بكم تقراو حتى la fin باش تلعبوا le jeu. Alors on commence par l'introduction. قال لك les pathologies cardiaques، يعني كاع les pathologies cardiaques نجيبو اي واحد un malade اللي نقولوا بلي عنده une pathologie cardiaque، غادي la pathologie تاعها ما تخرجش على اربعة تاع les classes. يعني اي pathologie، عطوني مثال في كتبوا في ال commentaire اي مثال تاع pathologie cardiaque. كاش كاع اللي كتب ولا حوس عليك؟ عطوني اي عفسه. شقرينا دروك اشتيا. OK l'infarctus زيدو l'insuffisance cardiaque. قلبي راه متوشي صالح كي داير. La fibrillation atriale، très bien صح. OK سما هاد la fibrillation ventriculaire صح. Les pathologies هادو ما غاديش يفوتونا ربعه تاع les classes. عندنا ال classe الاولى هي ال problème تاع structure، يعني problème anatomique، كيما par exemple نديرو le rétrécissement mitral ولا l'insuffisance mitrale ولا un problème تاع déformation génitale. كاين ال classe الزوجة هي l'ischémie، يعني l'infarctus. ال classe الثالثة هي contraction اللي هو le cours d'aujourd'hui، c'est l'insuffisance cardiaque، يعني ال cœur ما يقدش يكونتراكتا غاية. وال classe الرابعة هي les arythmies كيما قال لنا اسامة، la fibrillation atriale ولا fibrillation ventriculaire ولا la tachycardie sinusale et cetera اللي درناهم في le CG صح. تسمى les pathologies تاعنا مهما جبنا pathologie ما غاديش يخرجوا لنا على هادو اربعة، ومين نكونوا نعرفوا هادو اربعة ونعرفوا نكلاسوهم غادي نعرفوا نعطوه traitement bien sûr. نبداو ب la définition تاع le cours d'aujourd'hui اللي هي l'insuffisance cardiaque. Est-ce que تعرفوا l'insuffisance cardiaque c'est quoi؟ لا بغا بالدارجة باي اكثر عرفوها لنا. L'incapacité du cœur باش ياسيري le débit l'organisme تاعنا. Très bien، هذه هي تسمى la définition اللي خاصنا كاع نعرفوها، ولا بالك حتى واحد زعما من شي طبيب ولا من شي futur médecin يعرف هاد الاخر يقول لك قلبي راه عاي ما يقدش يبومبي. حنا على بالنا le cœur تاعنا le rôle تاعه انه يبومبي الدم لكاع les tissus باش يتغداو، باش يعطيهم le débit sanguin nécessaire باش يلاخروا les besoins métaboliques تاعهم و les besoins fonctionnels. Mais ما يقدش يبومبي، ما يقدش ياسوري هاد الخدمة، نقولوا بلي عندنا une insuffisance cardiaque. كاين واحد التعريف واحد اخر اللي خاص un étudiant en médecine ولا un médecin يعرفها parce que جاي plus précis، اللي هي يقول لك بلي هي c'est lorsque la fraction d'éjection ventriculaire تكون moins على 40%. هنايا جا un nouveau terme اللي بالك ما نعرفوش اللي هي la fraction d'éjection ventriculaire c'est quoi. ومين نشوفوا بلي fraction c'est-à-dire un rapport، يعني غادي تكون حاجة تاع قسمه. Déjà كي غنشوفوا هنا pourcentage، يعني غادي زوج نقسموهم ونديروا لهم pourcentage ويخرج لنا هذا 40%. يعني اذا خرج لنا اقل من 40% غادي نتاكدوا بلي عندنا une insuffisance cardiaque صح. كاين الاولى غادي نبداو بواحد ال rappel اللي déjà دروك داره لنا، هضرنا عليه بزاف وهضرنا عليه اسامة، c'est que le débit، parce que حنا قلنا le cœur il va assurer le débit cardiaque. هذا le débit cardiaque شنو هما les facteurs اللي يتحكموا فيه؟ هي la fréquence cardiaque، parce que le débit égale la fréquence cardiaque fois ال VES. ال VES هو le volume d'éjection systolique، يعني le volume اللي غادي يخرجه le cœur. Donc هذا le débit غادي يعتمد على هادو زوج، وهادي هي le cours d'aujourd'hui غادي يدور كاع عليها، parce que علاه l'insuffisance cardiaque؟ C'est lorsque le cœur précisément ما يقدش يدير هاد la fonction، يعني ما يقدش يخرج لنا le volume d'éjection systolique correctement. هذا على واش يعتمد؟ كاين ثلاثه تاع les facteurs: كاين l'ionotropisme، كاين la précharge، وكاين la postcharge. L'ionotropisme, c'est quoi؟ C'est la fonction intrinsèque du cœur, يعني la contractilité. يعني le cœur تاعي est-ce que قد يتكونتراكتا غاية؟ Est-ce que ما يقدش يتكونتراكتا غاية؟ Par exemple, إلا كان عندنا une ischémie، إلا كان عندي le cœur ميت من هذه الجهة، ما غاديش هادو كاع les cellules myocardiques ما يقدوش يوليو يتكونتراكتاو، تسمى كاع ما يولي ionotropisme تاعهم ناقص، تسمى ال VES تاعي ينقص، تسمى le débit تاعي ينقص. غادي الزوجة نعرفو شاهي la précharge. OK، باش نفهمو la précharge، d'accord، غادي نجيب ال schéma هذا، نجيب لي شويه قلم، stylo stylo stylo، voilà. OK، عندي في la diastole، ولا نفهمو la diastole نعاودو صح. هنايا في le cycle cardiaque ما غاديش نهضرو على les détails بزاف، بصح على بالنا بلي في la diastole هي la phase تاع le remplissage. يعني في la diastole، ملي غادي تصرا la diastole تاعي، غادي le cœur ولا les ventricules يتعمروا بالدم. هادي هي la diastole، هادو زوج يتحلوا ويتعمر بالدم. La systole العكس، هادو زوج شا غادي يولي الدم يروح لنا كاع le corps، ولا يروح لنا، ça dépend، هنا من يروح لل corps ومن غادي يروح les poumons، d'accord. تما في la diastole هي la phase du remplissage، يعني غادي تتعمر لي بالدم، ولا systole هي la phase d'éjection، يعني غادي نخرجوا هذاك الدم من ال cœur ويروح لبلاصه واحده اخرى، d'accord. Donc باش donc la diastole هي la phase du remplissage، وين غادي يتعمر بالدم، وهذاك الدم اللي غادي يتعمروا به les ventricules سموه le volume télédiastolique، يقدر بواحد 120 مليلتر. وفي la systole قلنا هي la phase d'éjection، اللي هو le volume هذاك اللي غادي نخرجوه سموه le volume d'éjection systolique، ويقدر بواحد 70 مليلتر. نستنتجو باللي le cœur ما غاديش في la systole ما غاديش يخرج لنا كاع الدم اللي وصله، غادي يخرج غير واحد النسبه منه. هذيك النسبه هي اللي عيطنا لها قبيله، قلنا la fraction d'éjection systolique، d'accord. Donc نعاود نولي la fraction d'éjection systolique هذه c'est quoi؟ C'est normalement عرفتها في واحد ال diapo، ماشي هنايا، ماشي هنايا، صح هنايا. Donc قلنا بلي la fraction d'éjection systolique هي le volume d'éjection، يعني هذيك 70 على ال 20 اللي كانت في ال ventricule، وغادي تعطينا واحد النسبه. هذه النسبه غادي نحسبوها نصيبوها 58. 58 bien sûr ماشي حاجه précise، يعني ماشي واحد يكون عنده 57 غادي نقولوا بلي عندي une insuffisance cardiaque، لا، كاع من 58 plus ou moins 10، يعني اقل من 10 وفوق 10، هذه كاع l'intervalle نقدروا نقبلوه. يعني غادي تخرج لنا هنايا واحد 60، نقصوا 10 طيح لنا 50، نزيدوا 10 طيح لنا 70. Donc من 50 ل 70 هاد la fraction elle est acceptable، وهنايا le malade تاعنا راه sain، ما راش عنده une insuffisance cardiaque، d'accord. تسمى هذه هي l'insuffisance cardiaque. نعاودو نوليو هذوك التعريفات تاعنا، نعاودو نوليو التعريفات تاعنا باش نفهموها. Donc قلنا باللي الاولى عرفنا l'ionotropisme c'est quoi، قلنا كاين 3 facteurs غادي ياثروا لي في هاد ال VES، قلنا la précharge و la postcharge. شنو هي la précharge؟ La précharge هو نفسه le volume télédiastolique، يعني كي نجيب stylo، OK، ما عرفتش شوف بقى نصنف صح، معليش. Donc le volume اللي غادي يتعمر به le ventricule، هنا دينا مثال على le ventricule ولا على le cœur gauche، وهي نفسها اللي غادي تصرا في le cœur droit. Donc le volume اللي غادي يتعمر به، يعني غادي يوصلنا منا، يوصلنا يجي اللي غادي يتعمر به le ventricule هو نفسه la précharge، صح؟ تما غادي يتعمر غادي يوصل ال max تاعه اللي هي قلنا 120، هي نفسها la précharge، صح؟ La précharge سهله. نروح لحاجه واحده اخرى اللي هي la postcharge c'est quoi، صح؟ Donc حنايا الاولى كي غادي نشوفوا الاولى نهضروا على صح la précharge، نقولوا وين تطلعنا la précharge ومن بعد نقولوا وين تطلعنا la postcharge، صح؟ معليش. Sorry, connexion. صح، قلنا بلي la précharge هي le volume اللي غادي يتعمر به. تسمى le cœur شنو هي le rôle تاعه؟ ان هذه la précharge اللي تكون عندنا يخرجها. Le cœur خاصه يدير des efforts باش يخرج هذه la précharge، la précharge اللي تكون بقلاته اللي هي le volume télédiastolique. صح، تسمى le volume du sang اللي غادي ال cœur قلنا يخدم باش éjecter، هذه هي la précharge. كاين exemple, par exemple لو كان يزيدنا le retour veineux. Le retour veineux هذه، شوف، هذه هي l'aorte وهذه هما les veines pulmonaires, d'accord? حنايا غادي تجينا من les veines pulmonaires يجينا الدم يروح les atriums ومن بعد يجي ال ventricule. لو كان يزيد le retour veineux، لو كان يزيد غادي هنايا كاع la charge تزيد. صح، هذه la charge précharge غادي تزيد parce que الدم هنايا غادي يجينا بزاف وتزيد. كاين حاجه اخرى، par exemple لو كان la durée تاع la diastole تزيد. حنا قلنا بلي la diastole هي la durée اللي غادي يتعمر فيها le ventricule. لو كان تزيد غادي ثاني يولي هذا ال ventricule يتعمر بزاف دم, d'accord? هذه هي la précharge وين تزيد وين تكبر. الا par exemple كان عندنا هنايا le retour بزاف ولا كان عندنا la diastole la durée تاعها زادت، هنا ثاني غادي يتعمر بزاف. من بعد موراها نروح نعرفوا شنو هي la postcharge. La postcharge هي قال لك هي الاولى قلنا le cœur تاعنا غادي essayer يخرج هذاك الدم اللي وصله، ما غاديش يخرجها كاع ولا غادي يخرج غير 70 من 120. ف l'aorte هي l'aorte غادي exercer واحد la résistance. علاه؟ Parce que l'aorte تاعنا على بالنا بلي l'aorte تاعنا غادي تهود. كاين la crosse de l'aorte ومن بعد تجي l'aorte هذيك descendante وكاع غادي diviser تعطينا des artères، تعطينا des artérioles وتعطينا des capillaires. ولي هادو les artères, les artérioles, les capillaires sont des muscles lisses، يعني sont des muscles، تسمى هما تاني عندهم une résistance, d'accord? Donc هذيك la résistance تاعهم هي اللي غادي le cœur تاعنا يخدم ضدها باش يخرج الدم. تسمى l'aorte وملحقاتها اللي غادي يجون بعدا غادي le cœur تاعنا essayer ضد هاد la résistance يخرج الدم. تسمى la postcharge, c'est quoi? C'est هذيك la résistance اللي تجي من بعد، سموها postcharge، يعني une charge، يعني c'est un obstacle اللي غادي يجي من بعد، يعني c'est une résistance. هنايا la précharge, c'est un volume et la postcharge لا ماشي volume, c'est une résistance. La résistance اللي غادي تكون في l'aorte وملحقاتها اللي ما غاديش تخلي القلب يخرج الدم facilement، غادي تغبناه، هو غادي يزيد يت contracte اكثر. هذا هو le rôle تاعنا، يت contracte اكثر باش يخرج لنا الدم. صح، فهمتوا c'est quoi la précharge و la postcharge? قولوا لي yes, no. راني قارعه على réponse. صح، قالت لي حنا oui, très bien. هاي c'est bon. قالت لي شاه ال FE نعرفوها بال écho. شنو هي ال FE؟ شنو هي؟ Fraction d'éjection. اي صح، la fraction d'éjection لا يعرفوها بال cathétérisme. Normalement ال cathétérisme يعطينا هذوك les pressions ونحسبوهم، صح، ماشي بال écho. هيا نكملو, d'accord? ثم قلنا بلي c'est bon، عارفين شي la postcharge، رانا عارفين la précharge. L'ionotropisme، قلنا بلي le cœur تاعنا خاصه يكون sain، ما يكونش lésé، باش l'ionotropisme تاعنا يكون correct وال contractilité تاعنا تكون juste, d'accord? نروحو لحاجه صاي، نروحو اللي موراها. غادي هنايا ندو مثال باش نفهمو. OK، عندنا هنايا monkey, plutôt donkey, monkey نبغي، صح، ال donkey، يعني عندنا un âne. وندو مثال ان هذا ال âne تاعنا راه باغي يطلع هاد la charge اللي راهي على ظهره، غادي يطلعها في هذا المستوى المائل. صح، تسمى le but تاعه هو انه يوصل لهاد البلاصه. ال donkey هذا هو ال cœur تاعنا, d'accord? نزيد هو le cœur, donc هذا l'âne هو le cœur تاعنا. نزيدو قال لك le but تاعه، le cœur تاعنا، le but تاعه انه يدير un débit suffisant pour كاع les organes. هذا l'âne, le but تاعه انه يوصل لهاد البلاصه. كاين راه رافد هاد la charge اللي غادي يطلعها وهي نفسها ال cœur، يعني يكون عندها هذيك la précharge اللي هو قلنا le volume اللي يكون في les ventricules، وراه باغي يوصلها les organes، نفسها كيما هاد l'âne اللي غادي يوصلها، هي la précharge اللي رافدها contre هذا المستوى المائل، parce que bien sûr كي غادي يمشي في طريق مستويه ماشي نفسها اللي غادي يمشي في طريق مايله، غادي تغبنه. هي la postcharge هي نفسها la résistance اللي غادي يلاقيها ال cœur. يعني غادي يلاقيها ال cœur واللي غادي تغبنا انه ي délivrer لنا هذاك le sang. و bien sûr l'âme تاعنا باش يوصل خاصه يكون sain، ما غاديش مسكين يكون مش عارفه جيعان ولا يكون عيان ولا يكون مريض، ما غاديش يدير la fonction تاعه انه يطلع la précharge correctement، d'accord. هي نفسها le cœur اللي خاصه يكون sain باش ي délivrer لنا le débit suffisant. ندو مثال، لو كان نزيدو la précharge كيما هنايا زدنا la précharge، يعني لو كان في ال cœur تاعنا نزيدو la précharge تسمى غادي نزيدو le volume. لو كان نزيدو هذاك le volume شا غادي نديرو؟ غادي نغبنوه، ما غاديش يطيق يوصل، غادي يعيا وما يوصلش. هي نفسها l'insuffisance cardiaque، d'accord. تسمى لو كان نزيدو la précharge غادي le cœur تاعنا ما غاديش يولي قد يدير ال rôle تاعه نيشان. ولا حاجه اخرى، لو كان نزيدو plutôt مازال لو كان نزيدو la postcharge. La postcharge هي par exemple لو كان الطريق هادي نردها، ما تقديش نوصل صح، لو كان الطريق تاعي نردها مايله كاع هكا هنايا، يعني الزاويه هادي نزيدها، تسمى غادي نزيد له la postcharge. هي نفسها غادي نزيد le cœur la résistance تاع هادوك اللي يكونوا اللي غادي يكونوا بعد اننا قلنا نزيدو له la postcharge، يعني تكون la résistance كبيره، يعني ما يقدش ي délivrer لنا le sang. صاي فهمنا بيناتهم في شغل la relation باش نعقلوا عليها. So راني غلطه هنا، donkey failure ولا نقول heart failure هي نفسها l'insuffisance cardiaque، انه كاين جماعه تاع ما غادوش يقدروا يوصلوا لنا هذيك la charge، يقول لك parce que we are not healthy، parce que ما راناش sain. وهي نفسها le cœur يقول لك puisque ما رانيش sain، في un infarctus ولا une ischémie ولا ما غاديش نقدر نوصل لكم le sang. ولا كاين جماعه يقولوا لك preload راه بزاف، يعني la précharge راه بزاف عليا، عمرتوني بزاف donc impossible نوصل. ولا كاين اللي يقول لك postload راه بزاف، درت لي طريق طالعه بزاف ما قدش نطلع لها. So هذه هي تسمى نفسها في le cœur. Le cœur الا ما كانش healthy ولا ما كانش preload تاعه نيشان اللي هي 120 ماشي كثر، ولا كانت postload تاعه نيشان، هنايا ما غاديش يقدر يدير la fonction تاع نيشان، يعني ما يقدش يت contracter نيشان، وهنا نقولوا بلي عندي une insuffisance cardiaque، d'accord. So هذه هضرنا عليها، قلنا بلي متى تكون عندي une insuffisance cardiaque، يعني متى نحسبوها؟ الا كانت عندي اقل من 40، الا كانت من عندي من 50 ل 70 c'est normal. صح، نروحوا la classification، يعني غادي نهضروا على l'insuffisance cardiaque droite وعلى l'insuffisance cardiaque gauche. نبدا donc عندنا زوج هذه anatomiquement، parce que كاين une classification واحده اخرى يقولوا insuffisance systolique diastolique، ما بغيتش نديرها، قلت نديرو غير هذه نفهموها. تما كاين l'insuffisance cardiaque droite و l'insuffisance cardiaque gauche. نبداو ب l'insuffisance cardiaque gauche. ها ولا le cœur تاعي هي نفس ال schéma اللي كنا دايرينه. Le cœur تاعي gauche، ثم ال précharge تاعها هي c'est quoi؟ هي هادي، يعني la précharge هو الدم اللي راه جايه من les veines هادو، من les veines pulmonaires، و la postcharge هي la résistance اللي جايه من l'aorte ومن les tissus اللي غادي يجوا بعد l'aorte و les divisions تاعها. Donc وين تكون عندي une insuffisance cardiaque؟ الاولى قلنا الا كانت la contractilité ماشي نيشان، يعني يكون عندي un infarctus ولا صح، وإلا كانت عندي la précharge ماشي نيشان، وإلا كانت عندي la postcharge ماشي نيشان، يعني طالعين. نبداو وين تكون عندي la précharge ماشي نيشان، يعني هنايا le volume اللي راه يتعمر هنا راه يتعمر لنا بزاف. علاه؟ مثلا يكون عندي une insuffisance mitrale. Une insuffisance mitrale يعني هادي غادي تكون محلوله بزاف، تسمى الدم غادي يولي يعاود يولي يجي بزاف parce que راهي محلوله بزاف، يعني ما توليش يولي ما تتبلع ويعاود يخرج يعاود يهود لنا، d'accord. هذه في l'insuffisance mitrale. La bradycardie علاه؟ Parce que قلنا حنايا لو كان تزيد la durée تاع la diastole غادي le volume غادي le ventricule يتعمروا لنا بزاف دم، وهي نفسها la bradycardie، parce que la bradycardie راهي تقول بلي diastole في غردك عندي la fréquence راهي كبيره، تسمى يولي le cycle تاعنا يدي بزاف وقت، le cycle cardiaque، تسمى la diastole تولي تدي بزاف وقت، تقول عمر كيما تبغي، donc يولي عمرنا بزاف دم، تولي عندنا بزاف تاع la précharge. ثاني sinon كي تكون عندنا la contraction atriale augmentée، يعني هنا هذا يولي يت contracta بزاف dû à une hypertrophie ولا يت contracta بزاف، donc يوصل لنا دم بزاف les ventricules، هنايا تولي عندنا précharge طالعه، donc تولي عندي une insuffisance cardiaque gauche due à une précharge augmentée. زوجة لو كان تكون عندي la postcharge augmentée، وهي la plus commune في l'insuffisance cardiaque gauche. علاه؟ قلنا بلي la post-charge معناتها la résistance في l'aorte وملحقاتها غادي تكون بزاف. قال لك par exemple تكون عندي une hypertension artérielle، غير كان يهضر علينا اسامه، قال لك l'hypertension artérielle يعني تكون la vasoconstriction بزاف، donc تكون la pression هنايا بزاف، يعني la résistance غادي تكون بزاف، ومين تكون la résistance بزاف تسمى la post-charge غادي تكون بزاف. كاين ثاني يكون عندي un rétrécissement aortique، يعني la valve هنايا aortique هذه تكون rétrécie، تكون مبلعه وما غاديش تخليه يخرج الدم غايع، تسمى شنو غادي تاكزرسينا هنايا؟ غادي تاكزرسينا une résistance اللي هي نفسها la post-charge. Donc puisque غادي تاكزرسينا هذيك la résistance، غادي تكون عندي une post-charge augmentée، donc غادي تكون عندي une insuffisance cardiaque gauche. ثاني تكون عندي une cardiomyopathie obstructive. Cardiomyopathie obstructive هي une déformation normalement يزيد معاها le malade وتكون obstructive، يعني هي cardiomyopathie هي نفسها l'hypertrophie، نسموها obstructive parce que غادي تولي obstructive. المهم تبلع عندنا les valves هنايا، ملي غادي تبلع عندنا les valves غادي دير نفس ال rôle تاع le rétrécissement aortique، ملي غادي دير تبلع عندنا هنايا donc نفسها غادي تاكزرسي لنا une résistance هنايا، تسمى la post-charge تاعي تكون زايده. من تزيد la post-charge قلنا بلي يولي عندي une insuffisance cardiaque gauche. Donc est-ce que حتى دروك راكم فاهمين؟ Say yes, no، عفاك. Oui، كاين امين قال oui. زيدو زيدو. كملي عفاف. هيا OK، مروه ثاني، اسامه، OK، اثنين، d'accord. دروك نروحو ل les signes cliniques، صح؟ ما تشوفيوليش في هادو، غادي نركزو غير هنايا، صح؟ دروك شناهي le cœur تاعنا gauche؟ قلنا ما غاديش يقدر يخدم غايه، صح؟ تسمى le volume تاعي هذاك تاع le sang وراهي la souris غادي يقعد لي هنايا، d'accord؟ قلنا بلي يسمى le sang غادي يقعد هنا، ما غاديش يقد يولي يخرج يروح les tissus، غادي يولي يقعد stagné هنايا. من يقعد stagné هنايا، la pression هنايا غادي تزيد. علاه؟ Parce que هي موالفه تجيب الدم وتخرجه هنايا، تحطه هنا، donc هنا راهي معمره، ما عندها وين تزيد. تما le sang غادي يقعد هنا تاني stagné، هنا تاني la pression تزيد، la pression تزيد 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 هنايا حتى لدرجة les capillaires pulmonaires غادي تزيد فيهم la pression. من تزيد فيهم la pression هما تاني غادي الدم هو الماء، donc هذا الدم ولا هذا الماء غادي يولي يروح لي les alvéoles. من يروح لي ولا يروح صح le tissu interstitiel ومن بعد يروح les alvéoles. هذيك اسمها l'OAP. فعرفنا على l'insuffisance cardiaque gauche ديالنا OAP، parce que le sang غادي يكون stagné هنا، من بعد تزيد la pression هنا هنا هنا، هو نفسه le sang اللي غادي يقعد هنا ما عنده وين يولي، donc يولي يروح لل poumon، يعاود يولي ال poumon غير هنايا ويدير لنا l'OAP. L'OAP اللي هي les poumons يولوا معمرين بالدم ولا بالماء، d'accord؟ تسمى les signes cliniques اللي غادي نشوفوهم عند واحد عنده une insuffisance cardiaque gauche غادي يكونوا كاع des signes pulmonaires، d'accord؟ Par exemple غادي يقول لك عندي une dyspnée، غادي يجي يقول لك دكتور مانيش نقدر نتنفس، غادي تجيني une gêne respiratoire. علاه؟ Parce que les poumons تاعها راهم معمرين بالماء. ثاني كاين واحد ال dyspnée اسمها orthopnée، يقول لك مانيش نقدر نرقد، parce que كي نرقد تخيلوا بلي واحد يكون راقد غادي يولي اكثر، يولي هاد le sang كي يكون راقد يولي اكثر les poumons، parce que كي يكون مجمع شوية يولي مجمع كيما بهاد ال position تاع ال schéma normal، ما غاديش الدم يطلع كاع، شو غادي شوية باش الدم كاع يطلع يروح les poumons. بصح كون يكون راقد الدم directement يرجع les poumons. كي يرجع les poumons هذه هي اسمها غادي لنا une dyspnée، غادي لنا une orthopnée، يعني ما يقدش يرقد. Donc toujours تلقاه يا داير le lit تاعه 45 degrés ولا مجمع هكا كيما هكا في الكرسي. ثاني غادي دير له une dyspnée paroxystique، غادي هو toujours اي واحد صاي كي يبدا تانستالا عنده l'OAP غادي ما يقدش، impossible يرقد على ظهره. بصح des fois يكون راقد، par exemple يكون راقد على le lit 45 degrés ولا و une fois هكا يطيح يولي مستقيم، غادي يجيو des crises. هادو les crises اسموها la dyspnée paroxystique، une crise de dyspnée paroxystique، d'accord؟ هذه هي la dyspnée paroxystique، يعني une fois لو كان يهود كاع وتجيه la crise parce que الماء يولي له. كاين ثاني دير له une asthénie bien sûr، parce que le sang ما غاديش كاع يوصل les tissus، une fatigabilité à l'effort، ومن بعد تولي même à repos، وعندنا altération de l'état général. Donc من بعد نشوفوا علاه يديروا هاد les signes، parce que هاد les signes sont en commun بينها وبين l'insuffisance cardiaque droite، d'accord؟ تسمى les signes اللي غادي يصيبوهم في l'insuffisance cardiaque gauche غادي يكونوا purement des signes، ماشي purement، زعما la plupart غادي يكونوا des signes pulmonaires، parce que l'OAP غادي يبدا يتانستالا، صح؟ دروك انايا après اللي عرفنا les signes، غادي نشوفوا له les signes physiques، يعني غادي ندير له l'auscultation ونشوفه. قال لك في l'auscultation cardiaque غادي نلقى عنده une tachycardie. على une tachycardie من بعد غادي نشوفوها، parce que le sang ما راش يوصل les tissus، donc ال sympathique غادي يقلع، غادي يقول ماشي يوصلني الدم le cerveau، donc يقلع ال sympathique وغادي يدير لنا une tachycardie، من بعد نشوفوها en détail. كاين واحد الحاجة ثاني يسموه le rythme ولا le galop اللي غادي نسمعوه. كاين اللي كان انا واحدة من الناس كنت حاسبه le galop هو un bruit ولا عفسه، هو قال لك لا، le galop c'est un rythme، يعني يزيد لنا un bruit ثالث ولا رابع، ça dépend. هي نضاري حنايا في l'auscultation تاعنا نلقو طم طا، يعني B1 B2، طم طا B1 B2. بصح هنايا لا، شي يولي عندنا un bruit ثالث ولا سموه le clic تاع B1. B1 يولي يدير un clic زياده. علاه؟ parce que هي حنا نضاري في l'auscultation ولا عندنا B1 B2. ال B1 c'est quoi؟ قولوا لي ال B1 c'est quoi؟ La fermeture تاعش؟ Les valves atrioventriculaires. Très bien, les valves atrioventriculaires. C'est la fermeture تاع هذه la mitrale وتاع tricuspidienne en même temps. ومن بعد تجي ال B2 اللي هي la fermeture تاع ال aortique وتاع ال pulmonaire en même temps. بصح هنايا حنا شا عندنا une hypertrophie. ايوا ما قلتلكمش، parce que هنايا le cœur غادي يولي يخدم بزاف، غادي في l'insuffisance cardiaque غادي يولي يخدم بزاف، على بها un insuffisant، parce que علاه يولي يخدم بزاف بزاف بزاف، essayer هو contre هاد la résistance تاع la précharge وال postcharge كي تزيده غادي essayer يخدم بزاف. Donc صاي لا كيما واحد يتريني الحديد، contre هذيك la résistance يزيد يخدم، يتريني اكثر، موراها تولي عنده une hypertrophie، كيما واحد يقولنا يتريني تولي عنده le muscle تاع la masse musculaire تاعه تزيد، نفسها هنايا تولي عنده une hypertrophie. Donc كي تولي عندنا une hypertrophie هنايا ventriculaire gauche، تسمى ال B1 قال لك وال B، يعني ال B1، يعني la fermeture تاع هادو زوج ما غاديش تولي en même temps. هادي مش عارفه، تولي شوية retard، parce que باش يتبلعوا، تخيلوا بلي هذا le muscle راه عريض، يعني كبير، باش يتلاقاو هادوك les deux valvules غادي تدي وقت اكثر من هادي. تسمى تبلع هادي الاولى ومن بعد تبلع هادي، ديرنا un clic صغير، parce que ما غاديش تبلع غايه غايه، يولوا شوية insuffisant، d'accord؟ Donc يدير غير un clic خفيف ومن بعد تصرا ال B2 en même temps. عرفنا على قلنا le galop. Le galop قلنا هو ان غادي يصرى لنا un rythme جديد اللي هي ال B1 تولي تصرا غير تاع هادي تاع tricuspidienne، ومن بعد يصرا un clic تاع هادو بالسيف باش يتلاقاو، ومن بعد le B2 صح من يتبلعوا الاخرين. طيب فهمنا؟ Say yes، no. ال galop فهمتوا؟ Yes، okay. قال لك ثاني نقدروا نصيب، ما فهمتش مروه، d'accord، نعاودو. قلنا بلي غادي نصيبو le galop. Le galop c'est quoi؟ في l'auscultation cardiaque غادي نلقاو le galop. Le galop c'est quoi؟ C'est un rythme جديد. حنا موالفين l'auscultation normale تاعنا غادي نلقاو طن من بعد تا، يعني B1 من بعد le B2. ال B1 c'est quoi؟ ال B1 هي la fermeture تاع هادي ال mitrale وال tricuspidienne en même temps، ومن بعد يجي ال B2 وين تتبلع l'aortique، تتبلع هي l'aortique وتتبلع ال pulmonaire en même temps، d'accord؟ Donc في هذه الحالة حنا قلنا في l'insuffisance cardiaque gauche غادي تكون عندنا une hypertrophie. علاه une hypertrophie؟ Parce que هو le cœur bien sûr ما غاديش هو يشوف صحة بلي ال précharge وال postcharge راهي عليه بزاف، ايا صاي يقعد، لا مسكين يقعد يولي يخدم، يولي يزيد يخدم، يزيد في الخدمه، يزيد يزيد يزيد، بالها كيما واحد يتريني حديد، كل ما يزيد في الخدمة le muscle تاعنا هذاك غادي يكبر، تسمى le ventricule gauche تاعي غادي يكبر، la masse تاعها تكبر. ملي تكبر la masse تاعي غادي يولي كبير، يولي hypertrophie، يولي كبير. وهي قلنا باللي ال B1 هي هادو زوج من يتلاقاو، donc imaginez هذا le muscle يولي كبير، هادو زوج يولوا يتلاقاو بصح بصعوبة ولا بلا كاع ما يقدروش يتلاقاو، يديرونا un clic خفيف، ما يديروناش bruit نيشان. تسمى اش غادي تصرا هنايا؟ Le B1 تاعي غادي نسمعه normal parce que le cœur droit راه sain. ومن بعد le B1 تاعي اللي normalement كانوا يصرا en même temps ما غاديش يصرا en même temps، غادي يجي شوية retardé ويدير لنا un clic خفيف، تولي عندي B1 un clic، ومن بعد ال B2 صح تاع وين l'aortique وال pulmonaire غادي يتبلو en même temps. هذا هو le galop. Le galop هو le rythme جديد لان يصرا B1 clic ومن بعد B2. طيب فهمتي مروه؟ D'accord، très bien، on continue. قال لك ثاني غادي نقدروا نلقوا un souffle d'insuffisance mitrale اللي قلنا عليها déjà. قلنا بلي غادي يكون عندي une insuffisance mitrale وين قلنا puisque غادي يكبر لنا هذا le muscle بزاف، هادو ما غاديش يوليو يقدروا يتلاقاو، وهذه كيما سموها انه زوج ما غاديش يقدروا يتلاقاو les valves، هذه هي اللي سموها les valvules، هذه هي اللي سموها l'insuffisance mitrale. قال لكم بعدا نديروا له l'auscultation pulmonaire. L'auscultation pulmonaire قلنا بها نسيبو les signes تاع l'OAP اللي هي les râles crépitants. Les râles crépitants هي ça désigne بلي عندي الماء في le poumon تاعي، نسمعو كيما les râles crépitants جايين يسمعو كيما les pas يقول لك sur la neige، يعني دير imaginer بلي راك تمشي على الثلج، هذاك le son اللي يسمعوه هما نفسهم les râles crépitants. ثاني قد يكون عندنا des signes d'épanchement pleuraux. علاه؟ Parce que c'est vrai les poumons تاعنا تعمروا بالدم، قادر من تما هذاك الماء يروح la cavité pleurale، ومن يروح la cavité pleurale ثاني قد يدير لي les signes d'épanchement pleuraux اللي هما ثاني l'auscultation pulmonaire تاعهم جايه différente، مش عارفه نسيبو frottement ولا اخرين. حنا غادي نركزوا على قلنا l'auscultation cardiaque، غادي نلقى une tachycardie، غادي نلقى le galop، وغادي واو كيما قلنا امين كيما الملح ينحرق في النار، نفسها نيشان، يا الملح ينحرق في النار يا les pas تاعنا sur la neige. L'auscultation pulmonaire غادي نلقاو les râles crépitants. هيا on continue صح. Donc هنايا انا شكيت بلي كي يجي عندي un malade وشكيت بلي عندي l'insuffisance cardiaque gauche parce que عندي les signes pulmonaires بزاف، غادي ندير له les examens complémentaires. غادي الاولى ندوموندي له la radiographie thoracique، ندوموندي له l'ECG، نشوفو تاني نديرو écho cœur وال cathétérisme pour confirmer. D'accord، مش عارفه شحال يدوموندو ولا، بصح تبان لي بلي يدوموندو بالواحد تولي تبدا تمان هادي pour confirmer، ما راهمش يديروها parce que c'est invasif. صح، الاولى دومونديت la radiographie thoracique تاعي، شا غادي نشوف؟ غادي نلقى une cardiomégalie. علاه؟ Parce que قلنا بلي تكون عندي une hypertrophie gauche، le muscle تاعي غادي يكبر، غادي تبان. صالح قلنا في ال radiographie كيفاش نعرفوا بلي عندي cardiomégalie؟ L'index cardio-thoracique يكون كبير، يكون supérieur à 0.6. اي قول لهم شنو هو l'index. هي le diamètre تاع ال cœur على le diamètre تاع ال thorax، وندو le plus grand diamètre تاع ال cœur، c'est-à-dire نقسموه، نديرو la ligne اللي تفوت في ال mi-thorax، نشوفو في la droite النص كبير، في la gauche نص كبير، نجمعوهم نقسموهم على تحت كاع عند وين عند ال thorax، ال diamètre كبير كاع تاع ال thorax. هذه Normalement en principe يكون inférieur à 0.5. Mais نصيبوه شحال؟ لقيناه ها supérieur à 0.5 c'est une cardiomégalie. Ça y est، très bien. Donc كيما قال لكم صالح، الا لقينا بلي هذا l'index cardio-thoracique زاد، هنا نعرفوا بلي عندي une cardiomégalie. ثاني غادي نلقوا la dilatation des veines lobaires supérieures parce que قلنا غادي يولوا معمرين بالدم تاع les poumons، من غادي يتعمروا بالماء ولا بالدم غادي يولوا dilatés. ثاني يعني هما les signes d'œdème pulmonaire، ماشي غادي نصيبو كاع. Pour résumer، غادي نلقوا une cardiomégalie، نلقوا les signes d'œdème pulmonaire اللي قلنا علاه يكون عندنا un œdème pulmonaire، وغادي نلقوا بالك les signes d'atteinte pleurale. Les signes d'œdème pulmonaire هي la dilatation des veines lobaires supérieures، ثاني un œdème interstitiel، ومن بعد يولي un œdème alvéolaire اللي هو هذيك le papillon. و l'œdème interstitiel مانيش عارفه، مانيش عارفه عليهم، l'essentiel يكونوا irréguliers ولا كيما هكا و flou. وكاين les dilatations des veines lobaires supérieures. قادر نصيبو l'atteinte pleurale وين la plèvre تولي معمره بالماء. بعد موراها غادي نديرو له l'ECG. صح، في l'ECG الاولى غادي نلقاو une tachycardie sinusale. علاه une tachycardie sinusale؟ Parce que sympathique قلنا غادي يقلع، صح، من غادي يقلع غادي تولي عندي une tachycardie sinusale، القلب تاعنا يولي يخبط بزاف بصح superficiellement، يعني باش يسيي هو زعما مسكين يسيي انه يوصل الدم بصح ما غادي يدير فيها والو. حاجه الزوجه غادي نلقاو une hypertrophie ventriculaire gauche. Une hypertrophie ventriculaire gauche قلنا علاه، وكيفاش تبان لنا في l'ECG؟ Est-ce que راكم عاقلين كيفاش في l'ECG تبان لنا؟ V5 V6. نيشان قلنا لا، ارجع صار شنو قلنا؟ ان شاء الله. ال hypertrophie ventriculaire gauche كنا نشوفوا ال V1 وال V5. راك عاقل؟ هو V1 V2 V5 V6. هيا واه. شوفوا la durée normale. شوفوا ال S تكون كبيره في ال V1 V2. واه. والاخرى قلت لنا هذيك تاع ال tiers هكا تكون supérieure à tiers، هي normalement ال R. لا ما قلناش tiers، قلنا صالح يفوتونا سبع مربعات. تكون طويله. وال R في ال V 5 V 6 تكون طويله. وال S في ال V 1 V 2 تكون طويله. نيشان، قلنا la négative نيشان. هذيك la négativité هي اللي مانيش حافظها انا، هي normalement اني حافظها S تكون طويلة في ال V 1 V 2 وال R négativité ولا S كيف كيف. هذه هي. هي قلنا تسمى كي نجمعوهم تكون dépasser l'indice de Sokolov. واه، وكاين صح قال لك تكون عندنا une déviation axiale gauche، كيفاش نعرفوها؟ تاع مدابزين. positif في ال un في 3 نيشان. كي يكونوا مدابزين كل واحد يشوف في طريقه. هنا ثاني نقولوا بلي عندنا une déviation axiale gauche، صعيبنا على une déviation axiale parce que عندنا une hypertrophie، l'axe تاعنا غادي يروح من جهة ال gauche و de façon exagérée. ثاني غادي نلقوا extrasystole ventriculaire. Voilà، سما حوست، قلت حوست وين تكون عندنا les extrasystoles. قال لك les extrasystoles يجوا مع كاع les cardiopathies، و puisque la maladie تاعنا c'est une cardiopathie، donc غادي ال cœur خطره على خطره يسي زعما يعاون ويزيد لنا نبضه اضافيه. نبضه اضافية هي اللي اسمها l'extrasystole ventriculaire. وثاني غادي نلقوا bloc de branche gauche parce que غادي يكون hypertrophie بزاف ومش عارفه غادي يبلوكي لنا la voie هذيك gauche. صح، هادو هما les signes غادي نلقوهم في l'ECG. من بعد pour l'écho-cœur ما نعرفش، ما درتش، ما نعرفش زعما les signes تاعها ولا. ال cathétérisme هي كي نديرو une sonde وندخلوها في les cavités وغادي تشوف لنا les pressions، وكي نعرفوا les pressions تاعنا facilement نحسبوا la fraction هذيك تاعنا d'éjection. الا لقيناها تحت 40 نقولوا بلي عندي une insuffisance cardiaque gauche. طيب، jusqu'à maintenant est-ce que فهمنا l'insuffisance cardiaque gauche؟ Parce que ça كملناها، نروحو l'insuffisance cardiaque droite. Oui، مروه قالت oui. زيدو زيدو، قولوا oui، راكم paralysés يا جماعة. أيوة صح، نزيها بس. OK أمينة، OK. دروك نروحو l'insuffisance cardiaque droite. غادي هي نفسها l'insuffisance cardiaque droite كيما ال gauche، سوا شوالا ال précharge تاعنا غادي تبدل وال postcharge تاعنا غادي تبدل. صح، هي الدم تاع le ventricule gauche، droit plutôt، مين غادي يجي من la circulation systémique، يعني الدم يجينا مسخ من les tissus كاع، ومن بعد يجي هنايا يجي l'oreillette droite، من بعد يروح يهود عند le ventricule droit وين يدير لنا هنايا la précharge، يعني الدم اللي غادي يتعمر به نسموها la précharge. ومن بعد غادي essayer يقيسها هنا في les poumons باش les poumons يبدلوه يعطوه الاكسجين وكاع. صح، donc la précharge تاعنا وين راهي؟ La précharge هي la circulation systémique، يعني الدم اللي راهي. صح، ال précharge هي plutôt هذا الدم. بصح شنو هما الحاجات اللي غادي ياثروا عليه؟ يعني الحاجات اللي غادي يجوا قبل منا. و la postcharge هي la résistance اللي غادي تبدا منا من les artères pulmonaires، هذه هي la postcharge تاعنا. Donc وين تزيد الاولى l'insuffisance cardiaque droite، وين غادي تكون عندنا؟ الا كان عندنا l'ionotropisme كيما الاولى ماشي نيشان، يعني l'ionotropisme، la contractilité تاعي ما تكونش نيشان، سما كون يكون عندي un infarctus هنايا droit. الحاجة الزوجه، الا كانت عندي la précharge طالعه. La précharge طالعه صار كيما la précharge تاع الاخرى. Donc الا كانت عندي une insuffisance tricuspidienne، يعني هنايا، donc الدم غادي يولي يهود لنا بزاف parce que هادو جايين كاع عايين وكاع الدم ماشي يولي كيلحق un max يحبس، الا يولي toujours يهود لنا. ثاني كي تكون عندي une bradycardie، ولا bradycardie قلنا بلي le cycle تاعنا غادي يدي بزاف تاع la durée، donc la diastole غادي تشد لنا بزاف، donc le remplissage غادي يقعد في غرضه يعمر. شغل imagine الزبالة تعمر في غرضها، عطيناها بزاف وقت ما يعمر لنا الدم بزاف، la précharge ديالنا بزاف. ولا la contraction atriale augmentée، يعني due à une hypertrophie، ولا la contraction تزيد يتكونتراكتا بزاف، يوصل لي دم بزاف، précharge تزيد بزاف. صح، donc هنايا هادو هما les raisons تاع من تزيدنا la précharge اللي يديروا لنا une hypertrophie droite. من بعد ثاني يكون تزيدنا la postcharge droite. وين تزيد la postcharge؟ قلنا la postcharge هي la résistance اللي غادي اكزرسيسوها les veines، plutôt les artères pulmonaires الى اخره والملحقات، يعني اللي يجوا موراهم. قلنا par exemple الا كانت عندي une hypertension artérielle pulmonaire HTAP، الا كانت عندي une hypertension هنا، c'est-à-dire هنا عندي une résistance، ومين تزيدي la résistance يعني زادتي la postcharge. الا كان عندي un embole pulmonaire هنا، un embole يعني un obstacle هنا راه مبلع عليه الحياه، donc ما غادي تولي يدير لي une résistance. ملي يدير لي une résistance هنايا ثاني غادي تزيدني la postcharge. الا كانت عندي par exemple une fibrose pulmonaire، fibrose يعني هنايا le poumon تاعي غادي يكون متحجر شغل. ما يوليش mou كاع، donc غادي يبلع لي على هادو les capillaires، donc غادي يدير exercer عليهم واحد la résistance، هما تاني يولوا قاصحين كاع، donc هما تاني يولي يديروا دايرين لي une résistance هنايا. La résistance, c'est-à-dire la post-charge تاعي زادت، c'est-à-dire عندي une insuffisance cardiaque droite. قالت لي l'embolie pulmonaire, est-ce que نقدر نعرفوها ب l'ECG؟ والله ما على بالي زعما، انا نعرف l'ECG غير كي نوصل. D'accord. نعرفوا ال retentissement تاعها بشي. واه، زعما هي مانيش عارفه، واه ما باينه بلي par exemple الا عطاتنا une insuffisance كيما هادي، donc غادي نصيبو les signes، واه donc jusqu'à كيما قلنا tachycardie ثاني. Tachycardie, très bien، صح. Est-ce que jusqu'à maintenant فهمتو؟ فهمنا؟ قولوا لي واه. هيا صح، OK. تما نروحو دوك les signes. ما تشوفوليش في هاد الجهه، شوفوا لي toujours هنايا. Donc les signes اللي غادي نلقاوهم، حنا قلنا بلي puisque راه عندي une insuffisance، شا غادي يصرا؟ غادي تولي عندي une hypertrophie، parce que toujours هاد le cœur مسكين غادي يولي essayer هو quand même يخرج لي الدم. من يولي essayer يخرج الدم contre la résistance ولا contre هاد la précharge اللي تكون عليه بزاف، donc غادي يولي يتريني بزاف، غادي يولي عندي une hypertrophie، غادي يكبر في la masse تاعه، صح. حاجه اخرى، donc من بعد يولي dilaté، ومن يولي dilaté يولي عندها une insuffisance. حاجه اخرى، c'est que الدم تاعنا ما غاديش يولي قد يخرج، هي مداري يخرج لنا يروح لنا هنايا les artères pulmonaires، بصح في هذه الحاله ما غاديش ينجم يخرج، donc là plutôt مش ما ينجمش يخرج، وا ما غاديش ينجم يخرج، صح، parce que عندنا une insuffisance. و même هذا الدم اللي غادي يجيه ما غاديش يولي قد يعمرنا هنايا. علاه؟ Parce que الدم راه stagné بزاف، راه عندنا بزاف كاع ما خرجناش، donc même هاد الدم اللي مداري يجينا من la circulation systémique ما عندهاش وين يكب. من ما عندهاش وين يكب يولي يتلايم لي هنايا، تولي عندي une pression عاليه هنايا، الماء كاع ولا الدم هذا كاع يعاود يولي les tissus اللي كان فيهم، سما يعاود يرجع لي le foie، يعاود يرجع لي ال digestif، يعاود يرجع لي le rein، يعاود يرجع لي ال membre inférieur، يعاود يرجع لكاع les organes. هادي تاع يعاود يرجع كي غادي تبان عندنا، تولي تبان عندنا comme une turgescence ولا les veines تاعنا يولي يبانو. وفي comme signe clinique غادي نشوفو، غادي قالك نلقو hépatalgie، يعني شاه؟ يعني le foie تاعي يولي يدور، يولي يقول لك راني حاس به راه ثقيل عليا، قالك sous forme de pesanteur gastrique، يعني تحسها ثقيل عليا. علاه؟ Parce que راه معمر بالدم، صح. حاجه واحده اخرى، غادي نلقو قالك des signes ايديكس، غادي نلقاو des signes de congestion périphérique، هي نفسها اللي كنا نهضروا عليها، قلنا la circulation systémique تولي معمره بالدم، donc يوليو يعيطوها le foie cardiaque. Le foie cardiaque، علاه؟ Parce que la cause تاع قلنا c'est une insuffisance cardiaque، donc قال لك يولي عندنا une hépatomégalie، bien sûr غادي تكبر لنا في ال volume، تولي sensible à la palpation du bord inférieur lisse، تولي تضره. وثاني قال لك le bord يولي مش عارفه mousse هادي شايله. المهم ثاني قال لك يولي عندنا le reflux. زعما رطب. رطبه، بصح علاه هو مضاري كيكون داير حاد؟ لا، من يكون tranche, c'est-à-dire cirrhose، باش من يكون حاد cirrhose، من يكون mousse, c'est-à-dire صح معمر لك شغل، واه حاجه كيتعمر بالدم. يتعمر complet. طيب فهمت. يتعمر complet زعما. طيب فهمت. Donc يولي عندنا le foie cardiaque قلنا parce que معمر بالدم، يولي عندنا une hépatomégalie كبير sensible à la palpation، يعني يولي يدور مع تحت و mousse، قلنا كيما قال لكم صلاح، parce que كي تكون عندنا cirrhose يولي جاي شغل حاد، جاي كيما الخدمي، هنايا لا راه معمر غير بالدم، donc غادي يولي mousse شغل رطب. حاجه اخرى، يولي عندنا le reflux hépato-jugulaire. Le reflux hépato-jugulaire، علاه؟ Parce que le sang غادي يعاود يولي هنا ثاني le cou، من يطلع le cou عند les veines jugulaires غادي يولي يبان. وين تيبان غايا؟ كي نديرو له واحد هادي تاع le reflux تيبان، قال لك à rechercher en position semi-assise en réalisant une pression. Donc هاهي لا نديرو له une pression هنايا على l'hypochondre droit ونشوفو، يعني غادي ناخروه عند le foie ونشوفو les veines jugulaires تاعه، غادي نلقوهم turgescentes كيما هكا، غادي يوليو يبانو كيما هكا parce que راهم معمرين بالدم، d'accord. حاجه اخرى ثاني، قالك يولي عندنا des œdèmes des membres inférieurs، parce que ثاني الدم غادي يروح لنا عند ال membre inférieur، عند les veines تاع le membre inférieur، وغادي يولوا ثاني هما كبار، يولوا معمرين بالدم، يولوا يديروا لنا des œdèmes تاع ال membre inférieur، صح. هما يا les œdèmes تاع ال membre inférieur يكونوا indolores وي prennent le godet ويكونوا بويدين، d'accord، ما يكونوش كيما الاخرين، ما يكونوش كيما حاجه inflammatoire. صح. Donc pour résumer, تسمى les signes fonctionnels, غادي هو يجي يشكي، باش يجي يشكي ب hépatalgie، يقول لك راني حاسس بلي وجيت الكبده غادي تكون ثقيله عليا بزاف. هذه اللي غادي تبان بزاف. وحنايا كي غادي نديرو l'examen clinique، غادي نشوفو بلي عنده une hépatomégalie، غادي نشوفو بلي عنده le reflux hépato-jugulaire، غادي نشوفو بلي عنده des œdèmes des membres inférieurs. صح، من بعد hépatalgie d'effort، au moment de d'effort. مانيش عارفه. اه. من بعد موراها غادي نديرو له l'examen clinique تاعي. L'examen clinique غادي نلقو tachycardie كيما الاخرى، parce que ال sympathique غادي يقلع كيما نفسها كيما الاولى. غادي نلقو le signe de Azer. Le signe de Azer, c'est quoi? C'est غادي نحط le pouce تاعي هنايا في هذيك xiphoïde، غادي نحس des battements. علاه؟ Parce que l'axe تاع ال cœur دروك راه dévié vers la droite، donc غادي ي dévier من هذه الجهه. تسمى كي نحط صبعي هنايا غادي نحس ب les battements اكثر، l'apex شغل تولي هنايا، donc نولي نحس ب les battements. هذا هو اسمه le signe de Azer. غادي نلقوا l'éclat تاع B2 au foyer pulmonaire، صار لها كيما الاخر، شغل le galop تاع الطريقه تاع B1 B2 ومن بعد clic. علاه؟ Parce que نعاود نقولو هي le B2 تاعنا c'est quoi؟ من l'aortique ومن pulmonaire يتبلو en même temps. Donc هنايا حنا في هذه الحاله ال droit تاعي راه منتفخ بزاف، donc غادي تولي عندي une insuffisance pulmonaire تاع la valve، قصدي pulmonaire. مين تولي عندي هذيك la valve pulmonaire ما تبلاش en même temps كيما الاخرى، تسمى ال B1 غادي يصرا normal، بصح كي تجي في ال B2، ال B2 تاع هذه هي تجي الاولى ومن بعد تجي تاع هذه، دير لنا clic، يولي عندي le galop ولا l'éclat du B2. Éclat de B2، من يكون B2 يكون fort، يتكلم fort. يجي fort. وعلاش يتكلم fort؟ وعلاش يتكلم fort؟ Parce que la pression في ال ventricule droit راهي طالعه بزاف، parce que راه عندنا insuffisance cardiaque droite. كي تكون la pression في ال ventricule طالعه اكثر من l'artère او الاخرى pulmonaire، هي la fermeture تاع la valve غادي تكون forte. OK، طيب فهمت. تسمى قال لكم صالح غادي تكون l'éclat تاع ال B2 غادي يجي plus fort. صح. في les examens complémentaires غادي ن demander له كيما الاولى la radiographie thoracique, l'ECG, l'écho-cœur وال cathétérisme. صح. نولي في la radiographie، اش غادي تبان؟ غادي تبان بلي تكون عندي une dilatation de l'oreillette droite، غادي تكون عندي une hypertrophie ventriculaire droite. يعني عارفين قال لك ça dépend، نلقاو une hypertension artérielle pulmonaire، بالك هي la raison اللي دارت لنا ال problème. ثاني قادر نصيبو par exemple une fibrose، نحوسو على l'étiologie, une fibrose. Fibrose غادي تبان في les poumons، donc من غادي تبان في les poumons غادي نعرفو la raison تاع l'insuffisance cardiaque droite تاعي لا من جات due à une fibrose, d'accord? هادو les signes اللي يقدروا يبانو évocateurs. في l'ECG تاعي غادي نلقى une hypertrophie auriculaire droite. Est-ce que راكم عاقلين hypertrophie auriculaire droite وين كي نشوفوها في l'ECG؟ P ample. نيشان، P صالح، ماشي ample. وا ample, ample, وا ample، parce que قلنا ال droite هو اللي يدير لنا l'influx الاولى، سما غادي تزيد في l'amplitude، وكون تكون عندي gauche غادي تزيد في la durée. تسمى une hypertrophie auriculaire droite plutôt. تكون عندي ثاني نقدروا نصيبوا une hypertrophie ventriculaire droite، وغادي نشوفوا une déviation axiale droite. راكم عارفين déviation axiale droite مين كيفاش تشوفوها؟ جو متقابلين. والله جو متصالحين. سلام. السلام نيشان. سلام. نيشان، هذه هي. Donc يكونوا قلنا متفاهمين هي la déviation. الحمد لله. صح صح، عم بعد. ايا OK, so كملنا مع l'insuffisance cardiaque droite. نروحوا les signes اللي غادي نشوفوهم en commun ولا compensation كيفاش غادي تصرا. صح، donc عندي l'insuffisance cardiaque soit كانت gauche soit droite، هاش غادي يصرا؟ Le débit تاعي، parce que قلنا l'insuffisance cardiaque هي le débit تاعي غادي يكون ناقص، ما غاديش يوصل الدم لكاع les tissus normalement. تما le débit تاعي كي غادي يولي غادي يكون ناقص، يكون اقل من 5 litres، parce que هي normal تاعي يكون 5 litres. Donc من ما يكون اقل من 5 litres، les tissus اش غادي يصرى لهم؟ Les tissus اش غادي يصرى لهم؟ ما يوصلهمش، صرا لهم ischémie. واه، كي نعيطوا لها، صح، le fait لي l'oxygène ما يوصلش les tissus كيسموها hypoxie. Hypoxie. ولا hypoxémie. Hypoxémie. ولا hypoxie. واه، hypoxémie يعني في le sang و hypoxie في les tissus. صح، تكون عندي une hypoxémie و hypoxie، موراها شاه؟ قال لك deux organes، هي كاع les tissus مساكين ما غاديش يوصل لهم الدم، بصح كاين deux organes اللي سامطين بزاف. هادو les organes يقول لك حنا ما نسمحوش، ما على باليش بك، لا راك مدار ما راكش مدار، مش عارفه اش راه عندك، انا مهم الدم يوصلني. هادو les organes شو مالا؟ هما le cerveau وهما le rein. Donc le cerveau, le rein ما يتسامحوش، عندها سمو مهم يوصله الدم. Le cerveau يقول لك انايا اللي قلت تصيب لي حل، donc شنو غادي ندير؟ غادي ندير une stimulation sympathique، donc يستيمولي sympathique. من يستيمولي sympathique تولي عندي une tachycardie ويولي عندي les pouls تاعنا يولوا superficiels. هو حاسب روحه بلي راه يعاون، بصح يزيد غير يخلطها، parce que غادي يزيد مسكين القلب يخدم بزاف، يزيد يعيي اكثر. هو بروحه راه عاي مسكين، راه ميت وراه يخدم بزاف، وهو يزيده، le cerveau يزيده، ما يرحمش، يدير لها une tachycardie. وهادو les pouls غادي يعطيونا غير superficiels، صح. ثاني l'organe الزوج اللي يبغي عندي يقول انا ثاني ما نسمحش، سموني انا ثاني يوصل لي الدم، هو le rein. هي شي يدير؟ ياكتيفي لنا le système هذاك اللي هضر عليه صالح البارح، هي تاع ال rénine angiotensine وال aldostérone. Donc من ياكتيفي لنا شا غادي يصرى؟ تصرى لنا une vasoconstriction وتصرى لنا une rétention تاع hydrosodée بال aldostérone. Donc هادو زوج هما شي يحسبوا، هو ال cerveau، le rein، شي حاسبين هكا راهم يعاونوا في le cœur، بصح هما راهم يزيدوا عليه. علاه؟ Parce que كي انت كي تزيده la vasoconstriction، كي تزيدها la vasoconstriction، شنو راك تزيدها؟ راك تزيدها في la résistance. Mais راك تزيدها في la résistance، تسمى راك تزيد تعيي le cœur مسكين اكثر، هو يزيد يخدم اكثر ويزيد يعيا اكثر، post-charge نيشان. من تزيدها la rétention hydrosodée و les membranes يوليو معمرين بالماء، هو بروحهم قال les organes راهم معمرين، غادي تخلطها، غادي يزيد le cœur تاعي مسكين يبدا يخدم اكثر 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 ويزيد يعيا اكثر. حتى le malade هنا شي يقول لك دكتور، انا في الاولى c'est vrai كان قلبي عاي ونحس عاي وتجيني النهجه، بصح كانت تجيني غير من ندير effort كبير، كي ندير sport. بعدين يولي يقول لك الدكتور دروك راهي ندير par exemple غير نجي بحال في الصاله غادي راني نضر، effort قليل راهي يضرني. بعد يقول الدكتور راني même نكون راقد sur le lit راني نضر. علاه؟ Parce que هنايا le rein و le cerveau هما اللي راهم يزيدوا عليه هكا، ماشي ال problème تاع le cœur، ال problème راه في ال cerveau، في le rein، هما اللي راهم يزيدوا عليه la charge، هما اللي راهم يعيو اكثر، هما اللي راهم يزيدوا في الحدة تاع l'insuffisance cardiaque تاعنا. تسمى هنايا نبينو بلي نتايا راك حاسب روحك راك تعاون le cerveau، راك غير تزيد في la charge على le cœur تاعنا مسكين. دروك كي نبغي ندير le traitement، شنو غادي؟ الاولى قال لك كاين ثلاثة صحة تاع les traitements. غادي الاولى غادي نشوفها le traitement تاع la cause الا قدينا، par exemple الا كان عندها rétrécissement mitral ولا كان عندها embolie ولا fibrose ولا نسي هي نتريتيها الا كنت نطيق. الا ما قديتش، كاين ثلاث صوالح نديرهم، خاص les règles hygiéno-diététiques. شنو هما les règles اللي نقد نقول له اللي يديرهم؟ نقول له حبس le tabac، parce que le tabac هو اللي راهم يدير لنا كاع les cardiopathies. نقول له الا كان عنده diabète خاصة يريكليه، parce que هو ثاني غادي ياثر لنا على le cœur. غادي نقول له l'eau، ما يوليش يشرب كيما الناس، نقول لهم غير كثروا الماء كثروا الماء، معليش، لا، هو راه عندها معمر بالماء. الا كان في ال droit par exemple راه معمر بالدم، راه معمر بالدم ولا بالماء، donc غادي ندير له une restriction hydrique، نقول له تولي تشرب ال maximum تاعك 1 litre et demi، اللي طيح له واحد 6 كيسان ماء par jour le maximum. ثاني ندير له régime sans sel، parce que قلنا راه عنده une rétention hydrosodée، صح. موراها غادي نشوف ندير له un traitement médical، وثاني نديرو له، مش عارفه هذيك يسموها تاع يديروا له عفسه هذه resynchronisation cardiaque، مش عارفه عفسه تاع ولا. المهم نعاودو نولو غير هذاك le schéma تاعنا ونشوفو. Donc كون نبغي نعطيه traitement، زعما انا كانسان عاقل غادي نعطيه traitement، شنو هما الحاجات اللي خاصني نحبسهم؟ كاين اللي يقول لك est-ce que تقدروا تعطوني هكا صوالح نقدروا نديروهم باش نعاونوا هذا واحد عنده une insuffisance cardiaque؟ IEC تاع البارح. IEC، علاه صالح؟ شو دير لنا IEC؟ Normalement تسقسيها لهم ليهم، انا البارح درت ال cours. اوا انت درت ال cours. يقولوا لي جماعة IEC علاه نديروها؟ كاين اللي قالوا diurétique نيشان. قولوا لي كل واحد علاه نديروها. ما على بالهمش، صح صالح؟ IEC نديروها parce que غادي يحبس لنا l'angiotensine، وبالتالي la vasoconstriction ما تكون كاينه، وبالتالي la post-charge تنقص. نيشان. وما غاديش يكون عندنا الدوستيرون من جهة اخرى، la rétention hydrosodée ما تكونش كاينه، وبالتالي la précharge تنقص. مليحه. تما كاين وحدين يقول لك شنديرو كيما صالح، نديرو les IEC باش نحبسو هنايا la vasoconstriction، يعني غادي نحبسو la charge على le cœur، حاجة مليحه. كي مروه قالت لنا نقدروا نديرو les diurétiques باش نخلصوا le corps من هاد la rétention، من les œdèmes، من الماء هذاك الزياده، كاع نتخلصوا منه، حاجة مليحه. كاين اللي يقول لك ندير des bêta-bloquants. صح، كاين اللي يقول لك نديرو des bêta-bloquants ونحبس ال sympathique parce que هو راه قاعد يزيد يعيي لي في ال cœur تاعي، راه داير لي une tachycardie. كاين اللي يقول لك نديرو des digitaliques، يعني ونزيدو la contractilité تاع le cœur، d'accord؟ تسمى هيا كاين اللي يقول لك نديرو des digitaliques ونزيد la contractilité، كاين اللي يقول لك نحبس ال RR soit par les diurétiques ولا par les IEC. هاي لا، كاين اللي يقول لك نحبس ال sympathique par les bêta-bloquants. بصح هي شايله يقول لك يعني الغلطة اللي capable نديروها انا نبداو ب la contractilité، لا، parce que même نزيد la contractilité ولا post-charge ولا précharge راهم على ال cœur بزاف، انا غادي نزيد نشكلها صاي، parce que هو c'est vrai مسكين غادي يولي essayer، بصح راه عندها الحمل راه بزاف، راه قبل وبعد راه بزاف، سما غنديرو فيها والو. تسمى الاولى خاصنا نخلصوا le corps من الماء زياده، خاصنا نحبسوا la vasoconstriction، نديرو vasodilatation. خاصنا القلب مسكين اللي ولا يكون ال malade تاعنا غادي يكون ضره بزاف، la tachycardie تكون ضارته بزاف، نحبسوها. après نديرو كاع هاد الصوالح نقدو نعاودو نولو les digitaliques ولا les cardiotoniques ونعطوهم ال malade تاعنا، d'accord؟ تما غادي قالك نبداو ب les diurétiques، les IEC، يعني غادي نقصوا الحمل على الدانكي تاعنا. من بعد قال لك قادر نعطوه des bêta-bloquants هكا باش مسكين يريح شويه، parce que هو حنا نقول غير هذاك ال tachycardie اللي دارها له le cerveau يقول خدم خدم خدم، بصح هكا مسكين نديرو له ال speed limit، يعني نقول له ريح، ما عنديش غير بشوية عليك، هذه بشوية عليك، نديروها له بال bêta-bloquant. ثاني من بعد موراها كي نديرو كاع الصوالح نزيدو له l'inotropisme اللي هي la contractilité، نزيدوها par les digitaliques اللي هو مثلها انايا بانك تعطيه ماكله ولا شغل صاي تولي تقوية، هي انني نقوي la contractilité تاعي. موراها نقدر نديرو كاع هذه la résynchronisation cardiaque، يعني سهلة عليك المهمه، تولي ندير لها الدراريج تولي يتحرك facilement كاع، ماشي مغبون، ما كانش كاع حاجة اللي تغبنه. صح، تسمى le traitement تاعي ساهل. انا الاولى نسيو حنايا نديرو la cause نعالجوها، نعطوه bien sûr les règles hygiéno-diététiques، le sel، l'eau، restriction hydrique وكاع les traitements médicaux. قلنا ما نبداوش ب l'inotropisme نريغلوه الاول، لا، نريغلو صوالح الاخرين، les bêta-bloquants، les diurétiques، les IEC، ومن بعد نديرو له صح la contractilité نسقموها، كاش حاجة ولا نديرو له la resynchronisation cardiaque ونسهلو له كاع الخدمه. So normalement كملنا et دروك غادي نلعبو. Est-ce que فهمتو؟ قبل ما نلعبو، est-ce que فهمتو؟ Est-ce que عندكم des questions؟ نعاودو كاع. هيا بسم الله، I'm waiting. إيه مروه، نسرين، زيدو زيدو، هما كاع قولوا لي oui يا جماعه. صح، très bien. هاي راني قارة، غير كتبوها بالخاصة. Hello أمينة، راكي هنا؟ راني هنا. أيوا، وجدتي روحك؟ Okay, so let's play. غادي نلعبو un petit jeu. Le jeu هي غادي يكون شغل une simulation تاع شي يصرا بين un malade و un médecin، وال médecin غادي تكون امينه، صح؟ هي دكتور امينه، وال malade هي انا، هاد الشيبانيه، صح؟ حاجة واحدة اخرى، donc امينه هي ماذا بيها ما تلعبش مسكينه، parce que غادي نغبنها شويه، انا جاي انسانه صامته، ماذا بيها تكون مع une équipe اللي يعاونوها. So please ما تخلوش امينه وحدها، ويطلعوا معاها ثلاثة ولا زوج ولا اللي غادي يعاونوها باش تسقسيني، باش نديروا لي غير l'interrogatoire ماشي عكس. هيا، شكون قال؟ هيا يا جماعه، خلوا امينه وحدها مسكينه. هم قايلين. صالح، شوف كيما صيداش نمسحها في صالح. صالح. صاي قال لك اسامه، اسامة باي، اسامة امين. والله لا ساهله، غادي يديروا لي l'interrogatoire، هذا ما كان كيسموكو كاع. هما راك صالح زي راك في l'équipe، صالح راك في l'équipe. اي ها ولا صالح، زيدوا اسامه. صاي معاه، معليش. ايوا ها ولا اسامه، زيدوا، خاصنا شيره. مروه ولا نسرين، حنا مش عارفه، رميسه. نسرين، عاوني اختك. اختك مسكينه. يا حشمانه. يا حي، صح. المهم معليش، l'équipe ما كملت، معليش. Donc انا هذه هي الشيبانيه. اي بداو تحسوني جيت عندك.